ميرسي. شو ببلش؟ بلشي باللي بيحبه قلبك، قولي بسم الله. هيك فادي؟ انت حبيت قبل بمرة؟ شو خطر لك؟ جاوبني. ما بعرف، ما بعرف إذا كان حب أو شيء تاني. معقول ما بتعرف إذا حبيت أو لا؟ بيقولوا اللي بيحب بيضحي بكل شيء. أنت شو عملت؟ أنا بأول مرة ما قدرت ضحي، وتاني مرة ما زبطت معي، وما لحقت بثالث مرة، ورابع وخامس وسابع مرة. شو رأيك بهالشنكليشات؟ فظيع، أنت مش معقول.